كروان عمار ياسر نشيد. يحيى العمل. احمل الفأس وهيا نزرع الأرض سوية سوف أجني بيدي ثمرا منها تهي فاحمل الفأس وهيا في غد تدل ذاك قوم ذاك فول كل ما فيها جميل سوف ينمو ويقول فاحمل الفأس وهيا أيها الفلاح شطر قد ملأت الأرض تبرا لا تقل لم أجز خيرا إن عند الله أجر فاحمل الفأس وهيا. أحسنت.